السلام عليكم احبابي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. عاودت لكم فيديو جديد ومشروع جديد. اخواتي، هذا المشروع تحتاجوا هادوما les broches كما تشوفوا، تحتاجوا زوج يديروا 3000، 3500 الوحده، يعني في زوج 7000. تحتاجوا هادو زوج، وتحتاجوا هذا الخيط الاستيك، هذا ممكن تلقاوه 10,000، يعني مانيش sûre شحال شريتو، عندي بزاف اللي شريتو. تحبوا هذا ال rose ولا تحبوا هكذا في ال vert، يعني كما تحبوا الالوان نتوما، واش على حسب العقاش اللي تخدموا به. وتحتاجوا ثاني هذا ال cristal numéro 0.6 ملم، هاولي كما راكم تشوفوا في الميال. انا اخترت الميال، تقدروا ديروا ال mélange اللي حبيتو، تقدروا ديروا rose، تقدروا ديروا vert، كيما حبيتو الالوان، اختيار ديالكم. واخواتاتي هذا الخيط يدير 6000، تحتاجوا خيط تاع كريستال 6000. احنا قلنا هذا 7000، نديروا حصله يعني كاع شحال يدير. هذا 7000 وهذا 6000، يعني 13000، والخيط هنا عندكم 10000 يدير، يعني شحال؟ 23000، كلش 23000. تقدري تبداي المشروع ديالك. وهذا الخيط يعني حتخدمي به بزاف، يعني تقريبا ما نحسبوش الخيط، يعني كون نخدموا بشحال من وحده، يعني هذا الخيط حنخدموا به شحال من وحده تقريبا، شحال نحسبوه غير 7000 مع 6000 اللي هي 13000. 13000 تقدري تبداي المشروع ديالك. اخواتاتي، نبداو على بركة الله في الخدمه. نحكموا الخيط، انا حنخدم بال rose. نحكموا هذا الخيط هاي هكذا ونديروه لهنا، هاي الخيط هكايا في البروش هادي، ومن بعد نعقد العقدة الاولى ونزيد العقدة الثانية، من بعد نعمر العقاش، نقطع الخيط هكا، نقطع شوية بزيادة باش نعاود نعقد من الجهة الثانية. انا حنكمل كاع هكا الخيوط، نديرهم كامل في هديه، ونعاود نوريكم، نعاود نديرهم كامل في هاد التقابي. تشوفوا التقابي هادوما هامليك، تقابي كامل ندير فيهم هكا خيط، يعني باش الخدمة ديالي تكون سريعة. راح نخلي غير الوحدة اللي تكون في الوسط هنايا، هذه باش حندير فيها الخيط. عاودت وليت لكم بعد ما كملت كامل الخيوط. كما راكم تشوفوا هاهم لك الخيوط اللي درتهم كامل في نفس الطول، ومن بعد نعمرهم كامل بالكريستال كما راكم تشوفوا. هذا الخيط كما قلت لكم الاستيك هاي لك هنا. دوك هادوما les défauts كما راكم تشوفوا الخيوط زيادة حندخلهم كامل في الكريستال، يولوا كاع ما يبانوش. انا نبدا نعمر بالخيط هاي لك، نبدا بهذا الخيط الاولاني، ومن الافضل نخدموا بالبرا هاد الخيوط. عاد وليت لكم حباباتي كما راكم تشوفوا كملت كاع ديك الخيوط ديالي تاع الكريستال، درت 20 كريستاله في كل خيط كما راكم تشوفوا هكذا، وعقدت هنا الخيط ديالي باش ما يطيحوليش الكريستالات. المهم دوكا نحكم ال partie deuxième هذه، من بعد نعكس الخيوط. فهمتوني خواتاتي؟ يعني هذا الخيط الاولاني اللي جاي من الجهة هنايا الاولانية هذه كما راكم تشوفوا، نديرو في الجهة الاولانية تاع هذه الجهة هاي لك في هذه، ما نديروش منها. ومن بعد نعكس كامل الخيوط من هذه الجهة، 4 خيوط هادو الاولانيين هاي لك، عندي 4 خيوط هنايا و4 خيوط هنايا، وعندي هذه وحده ما درتش فيها. هاد 4 خيوط كامل راح يجوا في هاد 4 ثقبات الاولانيين من هاد الجهة، ماشي من الجهة اللي مقابله هاد الجهة، non ما ديروهمش من هاد الجهة، ما ديروهمش متقابلين، ديروهم من هاد la partie. وهادو 4 خيوط ثاني راح يجوا هنايا، وراح هذا الخيوط ديالي راح يجوا متعاكسين. يعني دوك انا نخدمهم ونعاود نولي ليكم. خواتاتي شوفوا كيفاش راني خدمتهم، هاي لك 4 خيوط، عاود كاع درتهم في الجهة المقابلة، يعني عكست هاي لك معكوسين هاهم. دوكا واش ندير؟ نحكم هادو زوج خيوط الاولانيين هادوما، نعاود ندخلهم لهنا تحت هادوما بهاد الطريقة، نحكم هادوما في الوسط ندخلهم لهنا، ولا تقدروا ديروهم الفوق عادي هاي لك كما راكم تشوفوا هكذا. ومن بعد نعاود نديرهم في الثقبات هنا. الخيط الاولاني راح نديرو في الثقبه الاولانية اللي قدام الثقبه اللي خليناها هاي لك. السلام عليكم حباباتي، عاودت وليت لكم من جديد. شوفوا راني كملت كامل الخيوط كما راكم تشوفوا، هذه هي النتيجة اللي تحصلنا عليها هاي لك. هادو تقدروا ديروهم في الشعر، يعني دوك نوريكم كيفاش يجوا في الشعر. هذه هي النتيجة حباباتي اللي تحصلنا عليها كما راكم تشوفوا هاي لك هنا. هذه تسريحه simple كامل. كاين تسريحات واحد اخرين بزاف شابين بهذا الموديل اللي خدمتو. خواتاتي، اذا عجبكم هذا الموديل قولوا لي، وحندير لكم بزاف تسريحات بهذا الموديل. قولوا لي في التعليقات باش ندير لكم تسريحات. كي راكم تشوفوا هنا، الخيط مازال ما حرقتوش بال briquet parce que ما عنديش. نتوما نحيوه بال briquet، احرقوه هكا باش يكون النتيجة finie. كيما راكم تشوفوا لهنا، بزاف بزاف شباب. هاي ليك النتيجة روعه، خصوصا للعيد. تقدروا ديروه في العيد هكا، تقدروا même العرايس يقدروا يديروه. كما قلت لكم، هذا المشروع بزاف سهل وما يكلفش بزاف. تقدروا تبداو كما قلت لكم 13000، مع الخيط زيادة bien sûr 23000. تقدروا تبيعوا هذا الموديل حتى ل 50000، 60000، بزاف شباب. والكريستال تقدروا تنوعوا ما بين ال rose، يعني الالوان اللي تكون شابه للصيف وللاعراس. لهنا نكونوا حباباتي لحقنا لنهاية الفيديو. اذا عجبكم هذا الفيديو قولوا لي في التعليقات، ونتلاقاو في فيديوهات اخرى، وسلام.